ما عندكش الوجه اللي تحشم عليه. الأخوة الليبيين التوانسة، هؤلاء وجوه جديدة أيضا ستبرز إن شاء الله في هذا الحساب الجديد. من أول لايف البارحة كان نقاشا قويا جدا، الحلقة موجودة في الشرعي لايف على اليوتيوب، وكان التفاعل الحمد لله، رغم أنه أول لايف أمس، أول لايف بلغت المشاهدات مستوى عالي جدا والحمد لله، تراوحت ما بين 5 إلى 6 ألف من أول لايف. من اول لايف بين 5 و6 الف، فيها هذوك 5 6559 شبعوا له اخام، 5559 شبعوا له اخام. يعني كان لايف شابع، يعني خاطر، فهمت؟ من أول لايف، يعني ما في فرق، كأنه الحساب كاين السابق. الفرق، كاين الفرق، كاين الفرق، يا اللي ما عنده نيف، يا اللي ما عنده كرامه، يا اللي ما عنده وجه، كاين الفرق. هذاك اللايف كان مسرسرا، اللايفات الاخرى ما كانتش مسرسره. وكأنك يا أبو زيد ما غزيت ولا كأنك غلقت الحساب. غزة تقصف، ونحن اليوم في زمن النصرة، احنا في وقت النصرة. شوف لي، شوف لي، غزة تقصف ونحن اليوم في زمن النصرة. سؤال: كيف تنصر غزة؟ أنا أتكتك. هكذا هو ينتصر لغزة، هكذا ينتصر لغزة، يتكتك. هل خرجت إلى الشارع لتنصر غزة؟ لا. هل ذهبت إلى غزة؟ لا. هل أرسلت مالا إلى غزة؟ لا. هل أرسلت أدوية، شي حاجة مادية ملموسة إلى غزة؟ لا. وباش نصرتي غزة؟ باش نصرتي غزة؟ بالتهجم على المغرب والمغاربة، هذا هو نصرة ديال غزة. وليس في زمن التقييم، الذين يقيمون الآن ويقولوا حماس فعلت وبوليزاريو ومش هذول، أنا لي معهم كلام في لايف الليلة. في لايف الليلة سنقرع بالعصا هؤلاء هذاك العصا اللي كتكلم عليه بقى له مكان واحد. راك عارف، صافي. ايوا الا ما جمعتيه شي سيتم غلق الجعبوب بنجاح، سيتم غلق الجعبوب بنجاح. المأجورين. و يعني ايضا سيكون لي لايف بعد شوي على اليوتيوب نناقش هذه الامور. انا الان اتحدث معكم بحذر شديد لان الحسابات عندي يعني مراقبه هكذا وبتطير. طز يا اللي غينصر غزة، طز طز يا اللي غينصر غزة، طز. حتى في اللايف ما قادرش يهضر، قال لك كنتكلم بحذر. خايف على حساب نتاع تيك توك وقال لك انا غنصر غزه. الناس غاديه بالجسد ديالها، غاديه بالروح ديالها، غاديه برزقها، فلوسها فلوسها غاديه. الناس خارجه للشارع، الناس مشات بالروح وما خايفاش. هو خايف، قال لك بحذر، يتكلم بحذر. هذا قال لك ينصر غزه، كيف يتكلم بحذر حتى لا يطير الحساب؟ اللي محنو اللي محنو يتسمى ذا نفقس. كسرعة الصاروخ. أنا لن أكثر كثيرا من المقاطع هنا لأنه البلاغات بتكون على المقاطع، لكن اللايفات إن شاء الله شبه يوميا. إيه الرجال كيضربوا، كيستناو الضربة تجي فيهم. الصواريخ، الكاتيوشا، الزمر. انت خايف من البلاغات ديال تيك توك؟ طز يا اللي غادي يترجل مع الرجال. باينه صاحبي، باينه باينه، انت انسان يعني اجبن من الجبن نفسه. والله ما شفت انا شي ريع عديد بحال هذا، مازال ما شفتوش. انا تلاقينا الخوافه، كتقول له يلا خرج المظاهره، كيقول لك لا خويا، انا كنخاف على الخلصه ديالي، انا عندي الظهر، تقدر تجي كذا تجي فيها شي ضربه. شفناهم، عشنا معاهم. وحتى انا جانا شي مرات كنخاف اخوتي، راه حنا راه انسان خوافه، ماشي انا ماشي صعصع. هذا هو الفرق بيني وبين قزيع بن قزيع. انا اعترف بنقاط ضعفي، اعترف بنقاط خوفي. انا انسان بسيط على قد الحال، فيا جوج ديال غزديسن هنايا. واحد دابا راه درت 68 كيلو، حمدناك يا ربي وشكرناك. 68 كيلو، ها كيلوغرام، ماشي سحبكم كيلو ديال الفلوس. فهمت اقزع بن قزع؟ حتى كنعترفوا بالنقاط ديالنا. انا ايوا انت والنصره باش غتنصر وانت خايف على التيك توك وكدير الحساب للهضره ديالك، خايف من البلاغات ديال تيك توك. الناس كيجيو عليها الصواريخ وما خايفاش، انت جاي عليك signal وخايف عليه. راه دايرين فضيحة في ذاك اليمن، ياك ما كلشي الرجال تما بحالك. مع احتراماتي اليمنيين، تحياتي اخوتي اليمنيين. بنكون معكم، ومرحبا مرحبا مرحبا يا 700 مرحبا. كيقول لكم مرحبا مرحبا باخانا، مرحبا وسعد مرحبا، زعما كيقول لكم ما تقصروش، ما تخليوش من جهتكم اخوتي. صافي. بكل الآراء المخالفة والمؤيدة. إلى اللقاء. اللهم ايوا يا شنو هذا عاود؟ حرب. Regarding any political calculations and any political differences today, we are just Muslims who are happy for this victory that happened to the Muslims. ترجموها للونجلي، ترجموها للونجلي. There is an extraordinary victory, Yasser. When you say, why are you dwarfing Gaza? دازو حباب الله بن عمي، تمت الترجمة بنجاح. خاي سيمو بوسطون صافي دوز ترتاح، ما بقيناش باغيين داك l'anglais ديالك صافي. سبقوا مساقة الوالدين. حرب. Regarding any political calculations and any political differences today, we are just Muslims who are happy for this victory that happened to the Muslims and not to the Arabs. There is an extraordinary victory, Yasser. When you say, why are you dwarfing Gaza? You are shedding tears today. And Gaza has been for a long time, my brother. We shed tears in sadness and we shed tears in joy. But this strike quality, do you know whether you followed the news or did not go to Al Jazeera? The issue is big. The issue has been forced into the nose of the mother of Israel in a disgraceful way. The mother of Israel. Israel has been greatly diminished. 100 or 300 prisoners are in the hands of Hamas, including a senior officer. 100 dead soldiers. 4 settlements fell in the hands of Hamas. I mean, the issue makes the stone cry. Why did you come out and question those who cried and were happy, my brother, when I doubted you, my brother? Regarding any political سمعتي يا اخي brother، سمعتي يا brother، وداروها له مساخة الوالدين بالصوت ديالو، حتى الصوت في داكشي ديال الذكاء الاصطناعي دار له الصوت ديالو في الترجمة، البصمة نتاع الصوت نتاعو. هذه خصها تمشي غتمشي، ما فيهاش نقاش ابن عمي، غتمشي. ايش غدير الله العظيم الى مصيبة بالله. لا هذا سمعناه. يا الاخوان، يبدو اننا سننهي ال live. تعطلت انا 6، كان عندي واحد الالتزام مع 6، دابا راه 4 ساعة مشات، donc انتظر انه كذا. المهم في كل الحالات شكرا لكم جميعا.